السلام عليكم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن شاء الله على خير. نبتدي النهاردة نكمل إن شاء الله اللي إحنا ابتديناه المرة اللي فاتت امبارح، اللي هو سيكشن. إحنا خلصنا السيكشن 3 في الأوفيشال تيست 1. هنبتدي سيكشن 4 إن شاء الله. تمام. بسم الله الرحمن الرحيم. نبتدي على خير. بسم الله. طيب ممكن نخليها كده عشان نشوف أكتر. ماشي. بسم الله. John runs at different speeds as part of his training program. The graph shows his target heart rate at different times. ماشي. أنا مش عاوز الفيديو يا جماعة. الفيديو نقفل الفيديو. أي كاميرا فيديو تبقى مفتوحة نقفلها لو سمحتوا. نقفل الكاميرا. تمام. كويس كده. طيب. اوكي. هنبتدي بقى عشان بس نبقى واضحين من الاول عشان ما نعطلش بعض ان الكاميرا ما تتفتحش. ماشي لو سمحتوا تمام. المهم the graph shows his target heart rate at different times during his workout, on which interval is the target heart rate strictly increasing than strictly decreasing. يعني بيحصل لها increasing وبعد كده بيحصل لها decreasing. يبقى first بيبقى increasing, second decreasing. طيب هنبتدي نشوف مع بعض الانترفال اللي بيحصل لها increasing وبعدين decreasing. ماشي. هنلاقيها دلوقتي. ماشي. طيب increasing و decreasing ورا بعض. ماشي. هنلاقي ده increasing وده constant وبعدين decreasing. يبقى ما تنفعش الانترفال دي، ما تنفعش. increasing decreasing اهي الانترفال ديت. لو احنا نختار. ماشي. ثانية واحدة. اهي الانترفال اللي حصل فيها increase وبعدين decrease. دي increase اهو وبعد كده decrease في الحتة التانية. طيب هنلاقي هنا برضو increase وبعدين constant وبعدين decrease. لا ما تنفعش. هو بيقول increase وبعدين decrease على طول دايركت. increase then decrease. ماشي. يبقى المفروض تاني انترفال ديت ما بين ال 40 وتقريبا ال 60 اللي هي الانترفال دي. يبقى الانسر between 40 and 60. يبقى الانسر تبقى بي. تمام. يبقى دي ما فيهاش اي حاجه، مجرد جبناها من على الجراف اللي هو عاوز increase then decrease، فجبنا الانترفال اللي هي فيها ما بين ال 40 وال 60 اللي بيحصل لها increase decrease. لو مش واضحه تقول. دي ما فيهاش اي حاجه في الجراف. تمام يا جماعه. تمام. كويس. ماشي. نخش على نمبر 2. ماشي. يعني بس ديت. تمام. نمبر 2 بيقول لي y بكي اكس وكي ده كونستانت. تمام. y ب 24 when x equals 6. طب فايدة دي اللي انا اجيب الفاليو بتاع كي. هي y equal 24 when x equal 6. فايدتها ان انا اجيب الكي بكام. يبقى 24 اللي هي y equal kx equal k by 6. يبقى انا هعمل over 6 over 6. تمام.
يبقى الايه ال 6 دي هتكنسل ال 6 دي، يبقى 24 اوفر 6 يبقى الكيب كام؟ 4. تمام. حلو قوي. يبقى انا كده استفدت من الكونديشن اللي مديهولي ان هو y ايكوال 24 والاكس ايكوال 6 اللي انا اقدر اجيب منه الفاليو بتاعت ايه؟ الكي. طب خلاص، يبقى الايكويشن بقى بقت y ايكوال بدل كي اكس بقت 4 اكس. طب هو عاوز الفاليو اوف y when x ايكوال 5. يبقى اما x ب 5 تبقى y بكام؟ يبقى 4 ملتبلاي 5 تبقى بكام دي بقى؟ 20. تبقى الانسر ايه؟ سي. لغاية كده واضحة ولا مش؟ مجرد ان احنا ايه بنجيب دول سبستيتيوت مع بعض، الواي ب 24 والاكس ب 6، الواي ب 24 والاكس ب 6، اقدر اجيب منها الفاليو بتاعت الكي. طيب واستفدنا خلاص كده، جبنا الايه الكي بايه؟ فجبناها هي الواي ب 4 اكس اللي هي كي ب 4. تمام. تمام كده. ايوه ايوه سلمى. سلمى في حاجه؟ طيب كروس مالتيبليكيشن اللي هي انت ممكن تقولي اللي هي ايه 24 اوفر 6 ايكوال ايه 5. ممكن دي طريقه ثانيه. ماشي صح. ايه اللي احنا هنعملها واي اما هي ايه من دي. اقدر اقول طريقه حل ثانيه ان واي اوفر اكس ايكوال كي. طب عرفنا منين؟ ما هي واي ايكوال كي اكس، هنعمل اوفر اكس اوفر اكس يبقى واي اوفر اكس ايكوال كي. فهنقول هنا ايه اهي واي اوفر اكس ايكوال كي. يبقى احنا كده هنجيب 24 اوفر 6 ايكوال الايه الواي اللي انا عاوزها اوفر الاكس اللي هي ال 5. ماشي. وكروس مالتيبليكيشن. يس صح. ما ده احنا عملناها. يبقى ايه ادي كروس مالتيبليكيشن. تبقى ايه؟ تبقى الواي ايكوال 24 ملتبلاي 5 اوفر 6. هنعمل سمبليفاي. هتبقى ايه 6 ب 1، 6 اوفر 6 ب 1، 24 اوفر 6 ب 4. فهتبقى ايه 4 تايمز 5 الواي، 4 تايمز 5 يبقى ايه 20. دي طريقة. تمام. دي طريقة ودي طريقة. ماشي. واضح؟ يعني دي 20 في الناحيتين. ماشي يا جماعة. فهمناها كده خلاص. اوكي. دي صح، دي صح يا سلمى، ودي ايه صح. اوكي. تمام خلاص. ماشي. نخش بقى على ايه نمبر ايه 3. ماشي كده. طيب نمبر 3 بيقول لي ايه بقى؟ بيقول لي in the figure دي نمبر ايه 3 احنا ايه هنعملها. بيقول لي in the figure ايه above lines L و M are parallel and lines S و T parallel if the measure of angle 1 is 35. يبقى ايه angle 1 عندي بايه؟ ب 35. ممكن نكتبها بلون تاني عشان تبقى ايه واضحة معانا شوية. ماشي 35 the measure of angle ايه 1. طيب what is the measure of angle 2؟ وعاوز الميجر of angle 2 بكام؟ طيب كويس كده. م. آه، تمام. اول حاجه ما دام ايه التي والاس دول بارلل، هو بيقول لي ان ايه ان الاس والتي دول بارلل. فايه فهتبقى ال1 دي هي نفسها 1 هنا. الانجل 1 ليه؟ لان دي حاجه اسمها ايه corresponding اللي هي لتر اف. لتر اف هنا اهو. دول اسمهم corresponding equal بعض. يبقى دول اسمهم ايه corresponding. corresponding angle are equal في البارallel lines. تمام. يبقى هنا 1 تبقى هنا 1. طيب وهنا 1 وهنا 1 ليه؟ vertically opposite angle مع بعض. يبقى تاني انا استفدت ان الاس والتي بارالل. يبقى هنا ميجر انجل 1 هي نفسها ميجر انجل 1 هنا. طيب بعد كده
قلنا دول ايه في او اي فيرتيكالي اوبزيت انجل، هم في كروس بينهم، يبقى ده قد ده. تمام. طب وصلت ال1 هنا خلاص، ال1 و2 دول interior angle on the same side. ال1 و2 دول interior angle on the same ايه side اللي هو الاس، يبقى السم بتاعهم بكام؟ measure angle 1 plus measure angle 2 equal 180. interior angle on the same side السم بتاعهم 180. طيب يبقى احنا دلوقتي هبتدي بقى ايه؟ عاوز اجيب ايه؟ measure angle 2. measure angle 1 ب 35. measure angle 1 دي اساسا مديها لي ب 35، هوديها الناحيه الثانيه هتروح بالايه؟ بالنيجاتيف. يبقى measure angle 2 equal 180 minus 35. تمام؟ تمام. يبقى ايه؟ كويس كده. تمام. ايوه، في حد كان بيقول حاجه ولا ايه؟ لا تمام. يبقى كده هي ايه؟ 100 ايه؟ 45. تمام كده. measure angle 2 145. نبتدي بقى ايه؟ نشوف الانسر، هنلاقي ايه؟ دي. تمام الكلام. هعيد تاني لو ايه النقطه ديت، عشان بس ايه بالذات الانجل. تمام. هعيد تاني بس الانجل عشان لو حد ايه موضوع الجيومتري نسيه شويه. آه انا قلت ايه ادي تي وادي الاس دول باراليل لبعض. فما دام باراليل لبعض يبقى ايه في حاجه اسمها ايه كورسبوندنج، اللي هو انجل 1 وانجل 1 الاثنين هنا عاملين لتر اف، فايه فكورسبوندنج لبعض، يبقى ايكوال. طيب وبعد كده في الانجل 1 مع الانجل 1 في كروس هنا اهو، اللاين ده واللاين ده في كروس ما بين الاس والال، يبقى الانجل 1 هنا هي نفسها الانجل 1 ايه هنا. طيب ما دول قد ايه بعض. خلاص كده جبنا انجل 1 هنا، قلنا الاثنين دول اون ذا سيم ايه سايد، على نفس السايد، يبقى الصم بتاعهم دول انتيريور انجل اون ذا سيم سايد، يبقى الصم بتاعهم بكام؟ 180. يبقى انجل 1 بلس انجل 2 180. طب هو قايل لي انجل 1 ب 35، يبقى انا هودي 35 الناحيه الثانيه تروح بالنيجاتيف، يبقى تديني ايه 180 ماينس 35 تبقى 100 ايه 45، اللي هي الانسر ايه دي. اوكي يا جماعه كله تمام؟ ماشي. نشوف ايه اللي بعديها. ماشي. نمبر ايه 4. طيب if 16 plus 4x is 16 plus 4x هنكتبها زي ما هي 16 plus 4x verb to be in math. خد بالك احنا ما بنتكلمش عن انجلش. verb to be in math اللي هي am with or اللي هي equal. ماشي. يبقى ايه ماشي، او ساعات ايه اللي هي was were في الباست. ماشي. طيب يبقى ايه equal. تمام. يبقى 16 plus 4x is يعني equal 10 more than ايه 14. تمام كده. طيب يعني ايه more than يعني ايه؟ يعني plus، يبقى 10 more than 14. تمام كده. what is the value of a 8x. طيب نجيب الاول ال 4x. ماشي. يبقى نجيب 4x وبعد كده اعملها ايه باي 2 تديني 8x. طيب كويس. ماشي. هبتدي بقى ايه هنا هودي دول ايه هتبقى ايه ال 16 هوديها الناحيه الثانيه هتروح بالنيجاتيف، يبقى 4x ايكوال طبعا احنا ايه احنا دلوقتي احنا في سيكشن 4 صح؟ مش احنا ايه احنا في سيكشن 4 متاكد بس. طيب في طريقه بدل ما نقعد نحسب الكلام ده كله ماشي على طول على الكالكوليتر، انا افضل نستخدم الكالكوليتر على طول. تمام. ايوه ايوه شفت. ماشي. ايوه. هنبتدي ايه هنكتبها على الكالكوليتر ايه اسرع شيفت. انا عاوزكم تتعودوا برضو ايه عشان سيكشن 4 ده بالذات في شغل ايه نريح فيه شويه لغايه ما نشوف المسائل اللي فيها تفكير. فهنعمل حاجه اسمها شيفت ايه سولف ايكوال. هنكتب الايكويشن على الكالكوليتر عادي جدا 16 بلس 4. طيب هنلاقي الاكس ده بيتكتب ازاي على الكالكوليتر؟ هنلاقي فيه الفا ماشي وايه وفي زرار تاني اسمه ايه براكت، يبقى الفا براكت. يبقى الاكس عباره عن ايه
الفا ايه براكت، يبقى الفا وبعدين براكت ده الاكس. ماشي، يبقى الاكس ده بلاش نعمل ده كده اهوت، خليها كده. يبقى الاكس عباره عن الفا براكت. تمام، حلو قوي. ماشي، عملنا الفا براكت وبعدين الايكوال. الايكوال دي على الكالكوليتر ازاي؟ الفا وبعدين في زرار اسمه كالك، سي اي ال سي، كالكوليت. يبقى الفا كالك. تمام، ايكوال 10 بلس 14. اهي انا ما عملتش حاجه، انا كتبت الايكويشن بس، كلها كل اللي عملته ان انا كتبتها على الكالكوليتر. ايوه، لا والله السيلفر او البيضه اللي هي ايه، اللي هي اي ار اكس محمد نعيم. انت عندك نوع ايه الموديل بتاعها؟ ماشي، شيفت ايه، سولف ايكوال، على طول تطلع بكام؟ الاكس تطلع بكام؟ ها، بتطلع ب 2، بتلاقي بالكالكوليتر. مم. طب ما هي شغال، السيلفر شغال. عبد الله عدد ال 95 ار اكس، مش حافظ الموديل قوي. ممكن ما تكونش بتعمل شيفت سولف، اتاكد يعني هل فيها ولا لا، اللي هي الفا وفيها الحاجات دي. تمام، خلاص احنا عملناها كده. يبقى ايه 16 بلس 4 اكس ايكوال 10 بلس 14. بنعمل شيفت سولف ايكوال، فطلعت لي الاكس بكام؟ ب 2. طيب كده طلعت الاكس ب 2، انا عاوز 8 اكس. اعمل شيفت سولف وادوس ايكوال. هو حد ينسى الايكوال؟ لان الايكوال دي هي اللي ايه، اللي بتطلع الانسر. الناس بتكتب شيفت سولف وتسيبها وتفتكر الانسر اللي الرقم اللي قصادها، لا، شيفت سولف وبعدين دوس ايكوال. تمام، فهيقول لي الاكس ايكوال ايه 2. طيب بعد كده انا عاوز 8 اكس، هو ده المطلوب. يبقى 8 ملتبلاي 2 تبقى كام؟ 16. يبقى الانسر ايه؟ سي. يا جماعه تمام ولا مش تمام؟ ها، الباقي، الباقي اعملها جربها على الكالكوليتر. اه ايه، كتبنا الايكويشن عادي. احنا قلنا الاكس اللي هي الفا براكت، وايكوال اللي هي الفا كالكوليت. تمام، فاحنا قلنا ايه 16 بلس 4 اكس، يبقى 16 بلس 4 وبعدين الفا براكت، الفا كالكوليت 10 بلس 14 وادوس شيفت بعدين سولف اللي هي كالكوليت، وبعد كده ايه ايكوال. هتلاقي سولف اللي هي ايه، اللي هي إيه؟ هو نفس الزرار بتاع الكالكوليت. يبقى شيفت سولف ايكوال، هنلاقي الاكس تطلع بكام؟ ب 2. كده اقدر اجيب الايه، ال 8 اكس. طيب هنقول حاجه تانية مثلا. آه نفس المساله، بس ايه هنغير في ايه، في الاستخدام. يعني بدل مور ذان هنقول ايه، هنا هو نفس السؤال، هنبدل مور ذان ده ماشي بايه، ب 10 less than 14. ماشي، ماشي. لو جالي السؤال ده اهو هعمله ايه، سؤال تاني، يعني يعتبر ده سؤال تاني اللي انا بعمله ده. لو جالي less than بدل more than، ماشي 10 less than ايه 14. يعني مثلا لو يقول لي 5 less than مثلا ايه، او x less than اهي less than y، ده معناتها ايه؟ الايه less than ده x less than يعني نيجاتيف x، واضح؟ ايوه، ويبقى واي، يبقى واي ماينس اكس. يبقى دايما ان ايه، ان مثلا 3 للزان لو قال لي مثلا اهي، اهي انا بوضح اهي دي اكس للزان واي يعني واي ماينس اكس، صح؟ طب لو قلنا 3 للزان يبقى نيجاتيف 3 على طول. طيب يبقى ايه يبقى النمبر الاولاني ما دام قال لي للزان يبقى بيجي بالنيجاتيف على طول، يبقى نيجاتيف 3. فهنا اكس للزان يبقى نيجاتيف اكس وبعدين واي. فهنا اهو هتبقى ايه 10 less than 14. هنكتب الايكويشن عادي 16 بلس 4x is يعني equal 10 less than يبقى negative 10 plus 14 او 14 minus 10. ماشي اهي ممكن نعملها الاول 14 minus 10 يعني less than يعني negative 10، اهي 10 less than يعني negative 10 14. what is the value؟ ماشي، هنعملها ازاي بقى؟ يلا احسبوها لي بالكالكوليتر برضه نفس الايه الحركه. بدل انا غيرت لكم بدل مور ذان خليناها ليس ذان عشان ايه نتمرن، مش لازم يعني ايه نحفظ بس شكل السؤال كده، لا اذا جات لي كده او جات لي كده. يبقى 16 بلس 4 الفا براكت
اللي هي اكس، الفا كالكوليت اللي هي واي، 14 ماينس 10، ونعمل ايه؟ شيفت سولف ايكوال، هو حد ينسى ايكوال؟ ماشي، يبقى الاكس بكام؟ تمام، اكس بنيجاتيف 3. تمام، الله ينور عليك. فاهمين ولا مش فاهمين؟ ده لو كانت لز ايه؟ لزان. يبقى لو كانت لزان اللي هي 10 لزان 40 يبقى بايه؟ نعمل كده. وفهمنا يعني ايه اكس لزان، يعني نيجاتيف اكس، 3 لزان يبقى نيجاتيف 3، 5 لزان يبقى نيجاتيف 5. ماشي، عشان بتقابلنا في امتحانات الريل، فما نبقاش ايه متلخبطين. مور ذان يعني بلس 10، مور ذان ايه 14 يبقى 10 بلس 14. اما لزان الرقم اللي قبل لزان هو اللي بالنيجاتيف، يعني 3 للزان يبقى نيجاتيف 3، اكس للزان يبقى نيجاتيف اكس. اوكي، انا ايه وضحتها، معلش عشان برضو ايه لو حد ايه مش عارف الحكايه. طيب تمام كده، خلصنا ده الحمد لله. نخش على اللي بعده. الحمد لله نجحت التسجيل، محاولة التسجيل الحصة اللي فاتت. يعني حاجة كويسة. ماشي، حاولت بصراحة. ماشي. ماشي، إن شاء الله بحاول برضو المرة دي. ماشي، في حد كاتب حاجة؟ Mr. if it says 10 times more than 14 it will be 10 times 10 times يعني 10 multiply more than ايه الايه ال 14 اللي هو ايه greater than ال 14 اللي هو اكتر من ايه من ال 14. بس هتلاقي جايب حاجة في حاجة تانية ناقصة في الجملة بتاعتك يعني. ماشي، more than ايه الايه ال 14 يبقى في حاجة، عشان التايمز ديت مع حاجة تانية يعني السؤال ايه. اه ماشي، ما في حاجة في ايه في السنتنس نفسها اللي كاتبها أحمد ناقصة بس. تمام، نكمل طيب. احنا سيبنا ده خلاص. اه تمام، نخش على اللي بعدين. ماشي، ثانية واحدة، نجيب بس كده عشان ايه أظبط الرؤية بتاعتنا. تمام، نمبر ايه 5، نجيبها بس كده. ماشي. ماشي، طبعا ايه بنخلص حاجة بندوس مود 1 عشان الكالكوليتر، بس ايه لو هنعمل عملية حسابية تانية أو حاجة فايه بندوس مود 1 عشان ما نلخبطش ايه الدنيا، ندخل حاجة على حاجة. تمام. تمام. ماشي، ثانية واحدة بس معايا. مش ثانية واحدة بس، أقل من دقيقة. أيوه. طيب، بسم الله الرحمن الرحيم. which of the following ماشي which of the following graphs best shows strong negative association between D and T. يعني نيجاتيف يعتبر أكنه بيقول لي اللي هو عاوز إيه نيجاتيف إيه سلوب. طيب النيجاتيف سلوب ديت اللي هي بتبقى إيه أنا عندي دلوقتي اللاينز اللي هو إيه زي مثلا أدي إيه لو إحنا عملناه كده أهو، صغيرة شوية. ماشي، وهنا أهو، بعدين نعمله كذا مرة، الثانية، الثالثة، الثالثة. طيب
زي مثلا لاين كده اهوت، هناخده مثلا كده. طيب ده عمل ايه؟ علامة الصح، يبقى ده اسمه ايه؟ ماشي، بوزيتيف سلوب. تمام كده، يبقى هنا ادي الاكس وادي الواي، يبقى اللاين دوت كان ايه؟ هيبقى ايه؟ بوزيتيف سلوب. طيب انا عامل علامة الترو. ماشي. طيب نيجي زيها، ما احنا بنعملها زيها. لو ايه اللاين الناحية التانية. ماشي، لو اللاين الناحية التانية كده، اه، يبقى ده ايه؟ نيجاتيف سلوب. تمام، نيجاتيف سلوب. طيب لو اللاين y equal number. ماشي، لو اللاين y equal اي نمبر، ممكن يكون بوزيتيف او نيجاتيف. ماشي، ايه y equal number، تبقى ده ايه؟ زيرو سلوب. يعني السلوب بتاعه بزيرو. طيب يبقى y equal number زيرو سلوب. طب y مش y بقى، يبقى x equal number، اي نمبر. x equal number. ايوه ماشي، x equal number، يبقى السلوب ايه؟ ماشي undefined جدع. ماشي، يبقى هنا السلوب undefined. ماشي تمام، حلو كده. ما احنا ايه، احنا اتفقنا ان الايه، ان الهوريزونتال لاين ده بيبقى زيرو سلوب، الفيرتيكال لاين بيبقى ايه؟ السلوب بتاعه undefined. الاوبليك اللي هو الايه، اللي تو ذا رايت يبقى ده بوزيتيف سلوب، اوبليك تو ذا ليفت يبقى نيجاتيف ايه؟ سلوب. تمام، واضح الكلام؟ طيب نبتدي بقى ايه نشوف الكلام ده دلوقتي. هو بقى عاوز نيجاتيف association ايه between D and T. يعني هو اكنه بيقول لي ايه؟ عاوز ايه؟ نيجاتيف سلوب. نيجاتيف سلوب يبقى انهي؟ اهو، هو ده. ماشي، نيجاتيف سلوب. مش لازم اللاين باس ثرو اوريجن. انت لو عاوز ايكويشن لللاين باس ثرو اوريجن دي حاجه تانيه، ده موضوع تاني. انا شايف ناس بتقول لاين باس ثرو اوريجن. الايه اللاين باس ثرو اوريجن اللي هي واي ايكوال ام اكس. ماشي، يعني بس خلينا ايه اما تيجي. ايوه دايركت فاريشن، ماشي اوكي. طيب هنبتدي بقى ايه مع بعض هنا اهوت. اهي ده بوزيتيف اسوسيشن او بوزيتيف ايه اللي هو بيقول عليها. هو عاوز نيجاتيف، ما قالش بوزيتيف، هو قال لي نيجاتيف اسوسيشن بين دي اند تي. طيب يبقى كده ايه؟ يبقى ديت دي اولا في ايه في ديستورشن مش مظبوطه قوي. وهنا ايه برضو اللي هي ايه ماشيه اكنها اوريزونتال. طيب كل ده ما ينفعش. هنا ايه؟ بوزيتيف سلوب، هنا نيجاتيف ايه؟ اسوسيشن. طيب يبقى ايه؟ يبقى النيجاتيف اسوسيشن يبقى هو انسر ايه؟ دي، يبقى دي النيجاتيف اللي هو عاوزها، اللي هي علامة ايه كده. لان احنا دلوقتي ماشي، لان احنا دلوقتي اتفقنا ان هي مايله للايه؟ لكنها نيجاتيف ايه؟ سلوب معنى كده. سترونج، سترونج يعني بيبقى كتيره. هقول لك ازاي. يعني مثلا في حاجه اسمها ايه؟ نيجاتيف وبوزيتيف، وفي حاجه اسمها سترونج. سترونج يعني مثلا لو انا عندي لاين كده اهوت، اوضحها برضو. ماشي، مثلا زي دي ممكن ايه نسميها ايه؟ سترونج ايه؟ اسوسيشن. هنا اهوت. ماشي، بيبقى ايه يعني اهي بتبقى، انا قصدي ايه؟ ورا بعض كده. ماشي، دي تبقى ايه؟ دي اسمها الايه؟ السترونج. ماشي، طالعه كده ايه؟ سترونج ورا. طيب اما الثانيه اللي هي سترونج بوزيتيف، دي بوزيتيف. طيب امال ايه الثانيه اللي هي ايه؟ البيرفكت. البيرفكت بتبقى طالعه ازاي؟ اكني يعني اكن الدوت ديت اللي طالعه لاين على طول. يعني ايه البيرفكت؟ اللي هي بتبقى كده طالعه ايه؟ ورا بعض. شايف اكن مصر، اكن ايه؟
مسطره طالعه لاين بالظبط طالع، دي بيرفكت اسوشيشن، دي بوزيتيف ماشي اسوشيشن. طيب يبقى انا كده دلوقتي ايوه الله ينور عليك الدوت كلوزر. تمام، هنا البوزيتيف يبقى ايه؟ هاي بوزيتيف اللي هي الدوت ايه؟ اللي هي ايه؟ نير من بعض. لكن هنا ايه اللي هي كلوزر من بعض قوي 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 تبقى ايه؟ بيرفكت. طب انا المساله هنا نيجاتيف اسوشيشن، يبقى هي الايه؟ اللي مايله ناحيه ايه؟ ادي ايه؟ علامه النيجاتيف. تمام، احنا وضحنا الكلام ده اهوت في الرسم. قلنا ده بوزيتيف سلوب، ده نيجاتيف سلوب، اللي هو بي ايه يشتغل عليه هي بوزيتيف اسوسيشن، وهنا نيجاتيف اسوسيشن، وهنا ايه لو انا جبتها بالايه بالسلوب عشان افكركم. وهنا ايه اي واي ايكوال نمبر عباره عن السلوب بتاعها بزيرو، اي ايه اكس ايكوال نمبر يبقى السلوب بتاعها انديفايند. ماشي تمام. ايوه، في اي حاجه كان؟ ماشي تمام. اه دي ديت هت ايه هتبقى ساعتها زي ما في حد بيقول لي ايه، طب يعني إيه بالنسبه لديت؟ هتلاقيها ايه؟ مش البوينتس ايه في ديستورشن شويه، بس ايه يعتبر زي ايه نازله ماشي على ايه نيجاتيف. ممكن نسميها ايه ويك نيجاتيف، ما فيش مشكله فيها. لكن انا بتكلم بس الويك نيجاتيف بتبقى ايه؟ بتبقى ابعد شويه يعني. هي دي بس هي مش مياله اكتر للويك نيجاتيف، هي فيها ديستورشن يعني فيها تشوه للايه للبوينتس. الويك نيجاتيف بتبقى نازله ايه بعيد عن بعض شويه، البوينتس بعيد عن بعض بس. تمام تمام. طيب نخش نمبر ايه 6. ماشي اظبط بس الايه الحكايه. م- م. طيب برضه لازم اجيبها ايه. طيب بسم الله. نمبر 6 1 ديسيجرام ماشي ايكوال ايوه conversions 10 جرام و 1000 مللي جرام equal 1 جرام. طيب hospital stores one type of medicine in 2 ديسيجرام. ماشي يبقى 2 ايه ديسيجرام. تمام ماشي الكلام. طيب بعد كده هو ايه container based on the information given in the box above how many 1 milligram. هو عاوز ايه 1 milligram does are there in one 2 decigram container. ماشي في ايه في 2 decigram ايه container. تمام حلو كده. ماشي يبقى احنا كده دلوقتي ماشي اتكلمنا عن ايه 2 decigram اللي هو بيقول عليها ده 2 decigram عبارة عن كام؟ هعمل ملتبلاي 2 هنا، يبقى هعمل ملتبلاي 2 هنا اهو، يبقى 20 جرام، يبقى 2 باي 10 يبقى 20. تمام آه هيبقى ايه 20 جرام ده انا عاوز احولها لايه؟ لايه؟ الملي جرام. ماشي طب how many 1 ملي جرام does are there in 2 ديسيجرام اهي 2 ديسيجرام اهو ب 20 ايه جرام. طيب الجرام الواحد بايه؟ 1000 ملي جرام. طب يبقى انا عاوز اعمل ملتبلاي 20 هنا وملتبلاي 20 هنا. ليه؟ اشمعنى 20؟ عشان هو 20 جرام اهي 20 جرام يبقى عباره عن ايه؟ 20 كام؟ 1000. تمام كده؟ تمام يبقى 20000 يبقى ايه؟ الانسر يبقى تاني. يبقى انا قلت دلوقتي اول حاجه ان 2 ديسي جرام، ال 2 ديسي جرام انا عندي الديسي جرام الواحد ب 10 جرام، يبقى ملتبلاي 2 ملتبلاي 2 يبقى 2 ديسي جرام ايكوال 20 جرام. طيب وبعد كده رحنا ايه قلنا 20 جرام ده اعملها ملتبلاي كام؟ ال 20 دي اعملها ملتبلاي 1000 لان الجرام الواحد ب 1000 مللي جرام.
يبقى 20 جرام عباره عن 20 ايه 1000. تمام كويس. يبقى الانسر ايه دي. اوكي تمام يا جماعه ولا ايه؟ أنا عمال ايه نسيت لسه اقول تمام كل مره. ماشي اوكي اوكي. نخش على نمبر ايه. ماشي نمبر ايه 7. طيب ماشي. نمبر 7 بيقول لي ايه بقى. اظبط بس الفيو بتاعنا. ماشي. The number of rooftops with solar panel installation in 5 sets. مديني 5 sets A B C D E. ماشي ماشي من A لغاية E. طيب ماله بقى؟ is shown in the graph above. If the total number of installation is 27,500. ده بس ايه؟ ده بالثاوزند. خد بالك 27,500. What is an appropriate label for the vertical axis of the graph؟ طيب يعني ايه؟ هو عاوز بيقول ان كلهم مع بعض التوتال بتاعهم اللي هم بتاع دول كلهم كام؟ الانستليشن 27,000. يبقى ده هيبقى بالايه؟ ماشي؟ هيمشي ازاي؟ نشوف بقى ايه مع بعض. هل هيمشي ماشي بالتنس ولا بالهندردز ولا بالثاوزند ولا بالتن ثاوزند؟ ماشي تعال نشوفها ايه مع بعض. هو التوتال عندي 27,000. طيب ده 9,000 مثلا نعتبر او 900. هنشوف لسه. وده 5 اهي 5 ل 100 ل 1000. وده 6 وده ايه 4 وده ايه فوق ال 3 بشويه يعني 3.5 مثلا 1000 او ايه او 100 او حاجه الحاجات دي كلها. طب التوتال بتاعهم بيديني بال1000 يبقى لازم ما ينفعش يكون تنس عشان لو ايه التنس كبيره هيبقى 100 هيبقى يديني 1000 واحد يعني 900 ومش عارف ايه هيديني 2000 ولا حاجه 2000 كل ده مش هيوصل ل 27,000. طيب ال 100 هل ال 100 هتوصلها لل 1000 برضه لا. ماشي 900 500 كل دوت هتوصل. هل هتوصل الصم ل 27,000 لا برضه. امال ايه ال 1000 اه. طب ال 10,000 ممكن تمشي 10,000 هنشوف 10,000 ده 90 وده 50 وده ايه ها وده ايه 60 90 و50 وايه و60 تمام. يبقى انا كده ايه هنشوف ايه هل الكلام دوت هيديني بالايه بال 10,000. ده 10,000 يعني 90,000 ماشي 50,000 يعني اكتر من 27,000. يبقى الانسر ما ينفعش يبقى 10,000. يبقى ده ما تنفعش. 100 مش هيوصل لايه ل 27,500. تنسس نفس الكلام. يبقى ما فيش قصادي غير ايه اللي هي ايه 1000. عشان ايه عشان لو انا جمعت كده ال 1000 اللي هي هتبقى ايه 9000 بلس 5000 هفضل ماشي كده بقى بلس 6000 ماشي بلس 4000 ايه هكمل ايه الباقي مثلا اللي هو ايه هو عاوزها مثلا ايه تبقى 3500 تقريبا لو جمعتهم كده هتديني المفروض ايه ده 9 و5 ادي ايه 14 14 20 24 27 وادي 500. يبقى سي. يبقى سي هو ايه الصح. يبقى السؤال ده بيجي ايه بيتكرر كتير اللي هو بيسأل على الواي اللي هي دي اكن دي الاكس بتاعتي واكن دي الواي. فهو ايه الواي. ساعات بقى يديني ايه يجيب لي ايه يعني ده المفروض هنعملها ايه ان ايه ان 1000. طيب ساعات يقول لي مثلا عاوز انسر من هنا ادور عليه بالايه اكتبه مثلا 5 فهلاقي الانسر فيها 5 و5 5000. يبقى انا هختار ايه 1000 يبقى 5000 مثلا ايه عندي مثلا سيتي بي. في سيتي بي عاوز ايه الانستليشن في ايه او الروف توب سولار بانل بكام. هتبقى ايه اللي هو الواي بتاعتها بكام. هتبقى الواي بتاعتها المفروض 5 فهي عندي بي 5 لا
5 بس بالثاوزند، ناخد بالنا. ماشي، لو قال لي مثلا 6 سيتي سي يبقى 6000. افضل ايه يعني ابص على الايه، على الواي كويس، اللي هو ساعات بيديها لي ان 1000. فركزوا معايا في الحته دي كويس، عشان ايه ساعات بتتلخبطوا، ما ايه يبقى قايل لك ان 1000 او ان 100 او ان حاجه، فايه فانت تكتبها وتلاقي الانسر موجود ايه فيها 5 او فيها 6 بس، وفيها 5000 برضه. فانت ايه فانت تتلخبط تقول الله لا ده هي 5. لا، ما انت ما خدتش بالك ان هي مكتوب ان 1000. يعني ايه تركزوا في اللي على الجراف كويس، الداتا اللي على الجراف. هنا ايه كذا، وهنا ايه الواي بالذات بيبقى ساعات بيكتبها بايه بخط كده صغير شويه ان 100 ان 1000 ان 10000. ناخد بالنا نقراها كويس وايه نبقى حريصين واحنا بنقرا الايه، بالذات الجزء بتاع الواي ده. ماشي تمام. تمام يا جماعه. تمام. في اي اسئله هنا؟ في اي اسئله؟ لا تمام. ماشي، نيجي ايه. حلو. نمبر 8. نمبر 8 بيقول ايه for what value of n is absolute n minus 1 plus 1 equal to 0. اه equal to 0. يبقى انا كده دلوقتي المفروض ده equal to 0 يعني ايه ال1 ده تروح الناحيه الثانيه يطلع نيجاتيف 1. ماشي. طيب او بمعنى اصح. ماشي. طيب وديت ال1 الناحيه الثانيه تطلع بنيجاتيف، هو في ابسوليوت بتطلع نيجاتيف؟ ماشي. السؤال بقى هنا هل الابسوليوت اللي هو الايه اللي انا بعمله عليه ده هل يطلع نيجاتيف ولا لا؟ الابسوليوت دايما ايه بوزيتيف. تمام. يبقى الابسوليوت دايما بيطلع بوزيتيف، الفاليو بتاعتها بيبقى ايه بوزيتيف. تمام. طيب ما دام الفاليو بتاعتها ايه بوزيتيف، يبقى انا كده دلوقتي مفيش فاليو هيخلي الابسوليوت تطلع بايه بالنيجاتيف، صح ولا لا؟ مم. في ناس متلخبطه وبتشوف ايه انسر تاني، انا بخليكم ايه نفكر مع بعض كده. ها دلوقتي الايه هنا هوت. ماشي، الابسوليوت ده دايما بيطلع بوزيتيف، فايه بوزيتيف بلس 1. طب او بوزيتيف يعني ده بوزيتيف وال1 ده بوزيتيف. بوزيتيف بلس بوزيتيف ازاي يكوال 0؟ مفيش. يبقى 0 ما تنفعش، ولا 1 ما تنفعش، ولا 2 ما تنفعش. يبقى ايه نو ساتش فاليو اوف ايه اوف ان. واضح ولا مش واضح؟ مم. شاهد بتقول هنجرب على كالكوليتر. طب هتجرب على كالكوليتر اللي هي ايكوال زيرو، ما هتديكي ايه؟ ماشي، هتديكي ايرور اللي هي ما فيش ايه. فاهمه؟ طيب جرب يا شهد ولان انت وصلت لايه. مقتنع ان انت عاوز تجربها على الكالكوليتر. ماشي تمام. مم. جربتيها يا شهد ولا لسه؟ طيب اوكي ماشي. يبقى كده ايه خلاص اوكي ديت. ماشي. خلصنا ايه نمبر ايه. طيب السؤال بقى هنا هو لو انا ايه what value of n is absolute n minus 1 plus 1 equal ايه to 0. خلاص احنا قلنا ده. لو كانت. ماشي السؤال بقى لو كانت بدل ما هي سؤال تاني يعني، بدل n minus 1 بدل ما هي plus 1 minus 1 equal to 0. يبقى الانسر ينفع في ايه في الحاله ديت؟ تمام. ده الابسوليوت اهو. ايوه. انا شايف مثلا ايه ابراهيم راح قال لي ايه ايوه الله ينور عليك.
هي ال 2 بس لا، هي 2 والزيرو الاثنين تنفع. ماشي صح كده. ليه؟ لان ال n دي في الحاله ديت هتبقى كام؟ ها، ال n minus 1 بوزيتيف اهي، لو وديت الناحيه الثانيه هتبقى absolute n minus 1 equal 1. ما نيجاتيف 1 دي تروح ناحيه تروح بالبوزيتيف، يبقى بوزيتيف 1. طيب الابسوليوت ايكوال نمبر يبقى ايه؟ يبقى نفهم من كده ايه؟ ماشي، ان ثانيه عملت ايه؟ لا انا عملت ده سوري. هنا ادي n minus ايه 1 equal ايه 1، وديت ايه n minus 1 الابسوليوت بتاعها equal ايه 1. تمام. فالابسوليوت بقى ايه؟ اهي النيجاتيف 1 اهي. الابسوليوت بقى هتبقى ايه؟ المفروض n minus 1. انا كنت عاوز امسح دي، انا عمال ايه؟ ثانيه واحده. n minus 1 equal 1 or n minus 1 equal negative 1. ليه؟ لأن الابسوليوت البوزيتيف اهي ايه نقولها الرول على جنب كده absolute x equal ايه c. it means x equal c or x equal كام؟ negative c. اهي تمام. يبقى الابسوليوت لو ايكوال نمبر يبقى ايكوال بوزيتيف النمبر اور ايكوال نيجاتيف النمبر. ماشي، الاكس اللي جواه مش الابسوليوت. تمام. يا جماعه نقفل الكاميرا، يا جماعه نقفل الكاميرا. بس ماشي. هنا اهوت ايه ان ماينس 1 يبقى ايه هنوديها الناحيه الثانيه يبقى ان ايكوال ايه 1 بلس 1 يبقى ان ايكوال كام؟ 2 صح. وهنا هوديها الناحيه الثانيه بتبقى ايه ان ايكوال 1 ماينس 1 يعني ان ايكوال ايه 0 يبقى 2 اور 0. يبقى في حاله ان هي ابسولوت ان ماينس 1 ماينس 1 ايكوال 0 تبقى 2 اور 0 يبقى الاثنين ايه بعض. تمام يا جماعه اهو. يبقى احنا ايه ناخد بالنا شوف ايه الايه الماينس عمل ايه. الماينس عمل ايه؟ غير لي خالص الاجابه. ماشي، اللي هنا ايه كانت بلس بقت ايه؟ ماينس. تمام كده؟ حلو. طيب هغير ايه في شكل السؤال تاني معلش، نجيبه بطريقه تانيه خالص. ايه؟ ازاي يعني؟ عاوز تقول ايه؟ هقول دلوقتي. هنا دلوقتي for what value of n is absolute n minus 1 plus 1 equal to 0. لا انا مش هقول كده بقى. اهي find minimum value of absolute n minus 1 plus 1. عاوز اقل فاليو دي بكام؟ هنعمل ايه؟ لما يقول لي ايه لان الفكره دي برضو بتيجي في امتحانات الريت. ها عاوز اجيب المينيمم فاليو اوف absolute n minus 1. هي نفس المساله بس انا غيرت فيها. يعني بدل ما هو طالب الفاليو اوف n لا انا ما طلبتش فاليو اوف n، انا عاوز اقل فاليو للايه للاكسبريشن ده اللي هو absolute n minus 1 plus 1. طب هنعمل ايه؟ هنقول دلوقتي مع بعض. المينيمم فاليو يعني ايه؟ يعني الابسوليوت ده دايما بوزيتيف، مش احنا قايلين الابسوليوت ده دايما بوزيتيف؟ طيب يبقى عشان اجيب اقل فاليو دي يبقى لازم احط الان ب 1 عشان يبقى 0، عشان يبقى الابسوليوت ده بيبقى 0 اهي. يبقى 1 ماينس 1 بلس 1 يبقى تطلع 1. يبقى المينيمم فاليو كام؟ 1. ليه؟ عشان ده هيبقى ايه؟ بزيرو يشيل بعض يبقى تطلع ايه 1. يبقى تاني احنا قايلين ان ايه ان ده بوزيتيف وده دايما بوزيتيف. لما يقول لي عاوز المينيمم فاليو يبقى انا لازم اكنسل الابسوليوت خالص، يعني احط الان ب 1. لكن افرض حطيتها ب 2 هتبقى 2 ماينس 1 1 1 بلس 1 2. طب ما كده مش مينيمم، ده في اقل منها اللي هي 1. واضح الكلام؟ يبقى انا كده عشان اجيب المينيمم فاليو ايه بايه بكنسل ايه الابسوليوت. طب هي الحركه دي بس في الايه في الابسوليوت؟ لا تنفع في حاجه ثانيه، تنفع في الروت. معلش اقولها بالمره ما دام قلت الموضوع دوت. ماشي، تنفع في الروت يعني ايه؟ يعني مثلا يقول لي ايه آه ايوه ايوه ماشي. هنا اهوت مثلا find هنقول ايه maximum value
اوف مثلا ناخدها مره ايه على الايه على الروت. هنقولها مثلا روت ايه. ماشي. هنا هوت ايه هنقول مثلا ايه 5x. ماشي. هنقول هنا هوت بلس برضو x minus 3. ماشي. عاوز الايه احنا كده هنعملها ايه مش ماكسيمم، احنا هنجيبها مينيمم، احنا كده هنجيبها مينيمم. برضو نفس الايه الفكره ده هجيبها ايه لا نعكسها، انا عاوزينها ايه نجيبها ماكسيمم. ماشي. نجيبها ماكسيمم نحطها ايه نيجاتيف بس، نغير دي بس خلينا. ماشي. find the maximum value of 5x minus root x minus 3. طيب عاوز اجيب اعلى فاليو ليه. طيب اعلى فاليو ليها ايه ازاي؟ يبقى انا لازم ايه عشان اجيب اعلى فاليو ليها لازم الروت ده يبقى بايه؟ هم؟ ها الابسوليوت ايه؟ تطلع بره ال n minus 1. ما هو احنا كده ايه انت بتتكلم عن اللي فاتت المينيمم فاليو. المينيمم فاليو اللي هي ايه لازم الابسوليوت يبقى مش موجود، تبقى بزيرو عشان تجيب اقل فاليو. هنا هو اقل فاليو يعني نحط n ب 1. صح ولا لا؟ 1 minus 1 تبقى 0 تبقى 1. تمام. طيب هنا اهو عاوز الماكسيمم فاليو. نعمل ايه؟ يبقى لازم ايه عشان اجيب ماكسيمم فاليو يبقى لازم اتخلص من الروت. عشان اتخلص من الروت يعني احط الاكس بكام؟ ب 3. ماشي يا اسلام. احط الاكس بايه؟ ب 3. طيب حطيت الاكس ب 3 هتبقى تديني كام؟ 5 تايمز 3 ماينس روت 3 ماينس 3. خلاص ما ده الروت ده كانسل بعض. تبقى ايه الماكسيمم فاليو؟ الماكسيمم في الحاله ديت هتبقى بكام؟ 15. واضح ولا مش واضح؟ مم. طب 14 ليه؟ في حد كان كاتب 14 احمد. 14 ليه؟ ازاي هتجيب 14؟ انت عندك دلوقتي الاكس لازم عشان تجيب اعلى فاليو يبقى لازم اكنسل الروت. يبقى الروت يبقى بزيرو. طب امتى الروت يبقى بزيرو؟ اما الاكس تبقى ب 3. طب خلاص الاكس بقت ب 3 هتبقى 5 تايمز 3 تبقى بايه؟ ب 15. تمام؟ طب ما ماشي بيكوز نيجاتيف 1 يا احمد انت بتقول لي بيكوز نيجاتيف 1. طب ما نيجاتيف 1 نيجاتيف 3 هل في روت نيجاتيف؟ ما ينفعش. امال قصدك ايه؟ طيب ما عشان كده احنا قلنا اهو ده الروت دايما بوزيتيف. فلازم اكنسله. يبقى لازم يبقى بزيرو عشان اقدر اجيب ماكسيمم فاليو لان في ماينس. ماشي. يعني ايه مهما زودت من هنا عمال يقل لان بالنيجاتيف. واضح؟ فكده ايه تمام. تمام. فيبقى ده لازم يبقى بزيرو عشان يبقى ده اعلى فاليو. تمام كده يا جماعه. تمام. ماشي نرجع بقى ايه موضوعنا كده خلاص ده خلصنا السؤال ده خلاص. في حاجه تانيه؟ بس. ماشي. طيب طيب بقى يعني ايه مينيمم فاليو وماكسيمم فاليو؟ بص يعني مثلا هديها لك بمثال بسيط ماشي قبل ما اسعيف. ماشي. مش هزعلك والله. ماشي. يعني ايه مينيمم او ماكسيمم؟ اكتر حاجه او اشهر حاجه معروفه او بناخدها عندنا اللي هي ايه البارابولا. ماشي. اهي. ماشي ادي كيرف اهو هنعمله عليها.
ماشي هنا اهوت، وليكن كده مثلا، وكيرف تاني هنا اهوت، يبقى ايه كده اهو. ماشي طيب، الله ينور. يبقى ايه اعلى فاليو هنا اهو، يبقى دي اسمها ايه؟ ماكسيمم فاليو. واقل فاليو هنا مينيمم. طب دي بعرفها ازاي؟ اصل الاكزامبل ده بتاع الايه البارابولا بالمره لو قلت، فاقولها قبل ما اخش في السؤال اللي بعدين، اللي هي ده بيبقى كوادراتيك ايكويشن. فبيبقى ايه؟ a x باور 2 بلس bx بلس c. فلو الاي ده ليها ايه؟ تو فاليو، الاي اللي هي الكوفيشن بتاع اكس سكوير، لو الاي ده بوزيتيف، ماشي، الفاليو بتاعته بوزيتيف فاليو، يبقى ايه؟ يبقى ده ماله؟ يبقى ده عنده ها مينيمم فاليو. ولو الاي ده اللي هي النمبر الملتبلاي في اكس سكوير نيجاتيف، الفاليو بتاعته نيجاتيف، يعني مثلا نيجاتيف 3 اكس سكوير، يبقى ده عنده ايه؟ ماكسيمم فاليو من غير ما اعمل جراف اصلا. تمام؟ يبقى انا كده دلوقتي بالمره قلتها المينيمم والماكسيمم في الايه؟ في الكوادراتيك ايكويشن. ايه احنا قلنا لو كان الايه اللي هي الايكويشن باور 2 اي اكس باور 2 بلس بي اكس بلس سي، لو كان النمبر الملتبلاي في الاكس سكوير بوزيتيف يبقى مينيمم فاليو، لو النمبر الملتبلاي في اكس سكوير نيجاتيف يبقى ماكسيمم ايه؟ فاليو. ماشي؟ تمام. وبيبقى ايه ليها ايه حسابها بقى ساعتها، بس لما نيجي بس المسائل الثانيه فيها اللي هي بنقدر نحسب المينيمم، هقولها بالمره مفيش مشكله. مينيمم اور ماكسيمم ايه؟ اكس، الرول واحده ليهم هما الاثنين، نيجاتيف بي اوفر 2 اي، نيجاتيف كوفيشن اكس اوفر ايه؟ 2 اي، هي الرول بتاعتنا. نيجاتيف المينيمم او الماكسيمم حسب ما هو بيطلع، مينيمم او ماكسيمم الاكس يبقى نيجاتيف بي اوفر 2 اي. تمام يا جماعه؟ يبقى احنا كده دلوقتي اتكلمنا عن الابسوليوت، الافكار بتاعت المسائل. الابسوليوت دي كانت ايه الفكره الحلوه في امتحان الاوفيشال، بسيطه وايه وايزي وسهله، وكان مفيش اي مشكله فيها، اللي هي ايه ايكوال تو زيرو. يبقى احنا المفروض كانت ايه يبقى الابسوليوت عمره ما يطلع بالنيجاتيف، فايه فبيبقى نو فاليو اوف ان. طيب الابسوليوت ايه طلع بالبوزيتيف، يبقى انا ايه ما دام الابسوليوت طلع بالبوزيتيف يبقى يطلع بالبوزيتيف او ايه او النيجاتيف، الاكس نفسها بالسي او نيجاتيف سي، فلا تطلع ب 2 و0. ماشي. ما هو ده الرول اللي هي القانون اللي انا بكتبه، ما هو ده القانون اللي هي اخر واحده، بس هقولها بس. اللي ايه المينيمم فاليو، ماشي يا احمد انا ايه هوريه لك تاني. المينيمم فاليو بيبقى ايه؟ الابسوليوت بلس ايه حاجه مثلا، فبقدر اجيب المينيمم ان انا اكنسل الابسوليوت خالص يبقى اكنه بزيرو، عشان هو ايه يديني الماكسيمم فاليو، فبالتالي اما احط ان بايه؟ ب 1 فهيبقى كنسل، هيبقى اقدر اجيب الايه الماكس الايه المينيمم ايه فاليو دي. طيب الماكسيمم فاليو هنا بالايه بالماينس اهو، فكره ثانيه ان انا اكنسل الروت خالص، فتطلع لي 5 تايمز 3 يبقى ده اعلى فاليو عندي. طيب الايه بالنسبه للايكويشن اهي الرول اللي بتسال عليها يا احمد اهي، a اكس سكوير بلس بي اكس بلس سي، فبنجيب المينيمم او الماكسيمم للاكس اللي هي نيجاتيف بي اوفر 2 a، اللي هي ايه؟ بفكرك بيها اخر حصه انت بتقول عليها ديت اهي، الرول اهي بتاعتها نيجاتيف بي اوفر 2 a. ماشي، اللي هي الايه سواء الرقم الملتبلاي في اكس سكوير بوزيتيف يبقى مينيمم فاليو، الرقم الملتبلاي في اكس سكوير نيجاتيف يبقى ماكسيمم فاليو، الرول بتاعتهم هما الاثنين نيجاتيف بي اوفر 2 ايه ايه. تمام نسيب بقى دي، واضحه يا جماعه ليكم كلكم كده؟ نمبر ايه 3. ماشي ده خد السنة دي. ماشي بس ماشي كده.
من 9 لايه؟ ل 10. طيب هنا بقى من 9 ل 10 بنقول ايه بقى؟ بيقول لي the speed، ماشي، the speed of a sound wave in air depends on the air temperature. ماشي. Formula above shows the relationship between A, the speed of sound wave in feet per second, and T, the air temperature in degree Fahrenheit. طيب ماشي. يبقى ايه دلوقتي ان الاي بيقول لي ان ايه اللي هي ايه السبيد اوف ساوند ويف، والتي اللي هي ايه اللي هي درجه ايه الحراره الاير تمبريتشر بس بالفahrenheit. طب تمام. اول حاجه ايه هنا هو ابص كده ده تي اللي نفس الايكويشن اهي. يبقى ايه يبقى انا كده بقول ان الاي ايكوال 1052 بلس 1.08 تي. انا عاوز التي لوحدها في سايد لوحده. يبقى هودي النمبر ده الناحيه الثانيه تروح بالنيجاتيف. يبقى ايه 1.08 تي ايكوال A minus 1052. طيب A minus 1052 اهي. يبقى الانسر مفيش غير الاي. ليه؟ لان انا كده هعمل ديفايد 1.08 وهنا 1.08 عشان اقدر اجيب الاي التي. يبقى مفيش قصادي الانسر غير ايه. احنا مجرد بس ما وديت ال 1052 الناحيه الثانيه فبتروح بالنيجاتيف، فلقيتها الوحيده اللي هي A minus 1052 اهي، لكن مفيش واحده A minus 1052. يبقى هي ايه؟ ايه واضحه يا جماعه ولا لا؟ تمام يا جماعه؟ اوكي تمام نكمل. مفيش مشكلة. خلاص اللي بعديها. تمام. اللي بعديها بقى هنا هو نمبر ايه 10. At which of the following air temperature will the speed of the sound wave be closest to 1000 feet per second. ماشي. ايه كاتبين ايه؟ طيب ماشي سهل اللي بعده. ماشي خلاص ما فهمتش بس. طيب هنا ايه closest to 1000 اللي هي السبيد اوف ساوندز، السبيد اوف ساوند ويف 1000. ممكن نكتب الايكويشن بس قصادنا. ماشي ثانية واحدة. ايه ايوه ايه. ماشي نكتبها ديت يعني كاتبينها اهو بدل ما اقعد ايه ابص عليها كل شوية. هنا هو ننزلها. طيب ماشي. طيب وبعدين اللي ايه اللي بيقول لي الاير تمبريتشر والسبيد اوف ساوند closest to 1000. ماشي. هو عاوز ايه بقى؟ at what ايه اير تمبريتشر. يبقى انا كده هعملها شيفت سولف اللي هي ايه 1000. ماشي ايوه الله ينور ايه شاهدوا ايه اشتغلت معانا تمام. 1052 بلس 1.08 تي. شيفت سولف ايكوال على طول. ماشي بدل ما اقعد احسب شيفت سولف ايكوال يعني ايه بكتبها على الكالكوليتر عادي جدا. 1000 ايكوال 1052 بلس 1.08. التي دي اللي هي اكس اللي هي الفا براكت، وايكوال اللي هي الفا كالكوليت. تمام يا جماعه؟ نحاول نكتبها كده والايه ونقول مع بعض الايه الحساب بتاعها كام. ماشي. تمام يا جماعه ولا لسه؟ تطلع بكام بقى؟ ماشي. طلعت معانا تي لو حد حسبها تاني غير ايه شهر نيجاتيف 48. ماشي. يبقى ايه انسر بي. تمام. حسبناها بالكالكوليتر عرفنا ولا ما عرفناش؟ في ناس بتحسبها ايه عادي. ما هي 990 اي ار اكس هي شيفت سول ما فيهاش اي تغيير. بتكتب ايه 1000 الفا كالكوليت 1052 بلس 1000 قصدي 1.08 الفا براكت. كتبت الايكويشن بعدين نكتب ايه شيفت
بعدين ايه السولف اللي هي موجوده عندك الزرار كالكوليت، وبعدين ايكوال، محدش ينسى الايكوال، هيديني تي بايه؟ نيجاتيف 48. امم يوسف عملتها؟ تمام. ايه هي؟ اصل هي هي اللي لونها ابيض دوت 990 ار اكس، هي زيها زي السيلفر في الحته دي، مفيش اي اختلاف. طيب نشوف ايه اللي بعديها، نمبر ايه 11. ماشي اظبط بس الايه. ماشي نمبر 11. Which of the following numbers is not a solution of the inequality? not a solution inequality. طيب اول حاجه انا بايه هخلي الايه inequality ديت، هخلي الاكس مع ايه مع بعض والنمبر ايه مع بعض. تمام. فهنا هو هتبقى ايه نيجاتيف 3 تروح ناحيه ثانيه بوزيتيف 3 minus 5 greater than or equal 4x minus 3x. يبقى كده ايه كده عملنا كلاسيفاي اللي هي الايه النمبر مع بعض والايه والسيمبل مع بعض. ماشي تمام. بحيث كده هتبقى ايه هتبقى المفروض 3 minus 5 يبقى نيجاتيف ايه 2 less than or equal ايه x. ماشي انا عملناها على طول ايه اللي هي x less than or equal ايه نيجاتيف 2. طيب less than or equal نيجاتيف 2 يبقى انا عندي ايه تمشي نيجاتيف 2، تمشي نيجاتيف 3، تمشي نيجاتيف 5. ماشي يبقى ما تمشيش ايه نيجاتيف 1. هو عاوز النوت سوليوشن، يبقى هي الصح هي نيجاتيف 1. هو عاوز النوت النوت ايه سوليوشن. فاكس less than or equal نيجاتيف 2 يبقى نيجاتيف 2 نيجاتيف 3 نيجاتيف 4 5 الكلام ده كله تمام. يبقى ايه اللي ايه نص سوليوشن تبقى ايه ايوه نيجاتيف ايه 1. تمام واضح. بس ايه بالنسبه مثلا شاهد انت قلتي مثلا ايه اللي هي ايه جريترز بدل جريتر ذان ايكوال قلتي ايه عملتيها كايكوال. ماشي كايكوال بس خدي بالك الايكوال دي هتبقى ايه ممكن تتلخبطي لو عملتها شيفت سولف. هل هي ايه جريتر ذان ولا ليس ذان؟ ماشي خدي بالك انت